صباح الخير جماعة، مرحبا بكم. قهوة الصباح كالعادة معكم المحلل تيك توك ورئيسة جبهة الإنقاذ لاسترجاع الأراضي التونسية. أنا اليوم عندي موضوع نحب نحكي عليه، موضوع شائك. الموضوع هذا معناه يهم شباب تونس، يهم شباب تونس ويهم المجتمع التونسي. علاش؟ على خاطر شوف، احنا توا عندنا الزواج الشرعي، الزواج الشرعي والزواج التقليدي اللي هو معناه راجل يعرس، معناه يتزوج بامرأة باش يجيب الصغار، باش كذا ويستقر وكذا. به. لكن احنا عندنا مجتمع اخر، مجتمع اخر، مجتمع مسلم، اي ونجم يكون جد المجتمع هذا مجتمع كبير، مجتمع كبير. علاش؟ على خاطر توا برشا معناها رجال، معناها عزاب، معناها شباب ما تزوجش، وثم برشا بنات معناها زاد ما تزوجوش. هذوما اثنين يقول لك احنا الزواج التقليدي كذا كذا ماهوش وقته. خاطر علاش؟ خاطر هو الزواج التقليدي هذايا والزواج الشرعي هذايا فيه مسؤولية كبيرة، معناها يلزمك تستقر ويلزمك مع زوجتك ويلزمك معناها ربما تجيب الصغار ويلزمك مسؤولية ومعناها دار ومهر وبرشا حاجات. وباز الشاب ماهوش متهيأ للشيء هذا، لكن au même temps في نفس الوقت يقول لك لا، انا نحب نعيش حياتي، نحب نعيش حياتي مع امرأة، مع فتاة، هو عازب وهي عازبة، نحب نعيش حياتي، ما نقعدش معناها نلوج في معناها كما نقولوا احنا يولي يصطاد في النساء ولا كذا كذا ويتحرش بالنساء كذا كذا. يقول لك لا، نحب انا نعيش حياتي نظيف، معناها في الحلال. اي خاطر ماك تعرفوا توا شرف البلدان هي المرأة، هي المرأة. وربي ايش يقول؟ ربي يقول في الشريعة، يقول لك 4 نساء، وإذا كان ما قدرتش واحدة فقط. واحنا في مجتمع تونسي 4 نساء صعيب برشا. معناها مع السيد هذا تزوج بوحدة، فهمتني، يزي خذيت بايك، معناها تو المهمة نتاعك معناها تتلاهى بصغارك وزوجتك وكفاح كبير باش تقريهم باش كذا، فهمتني. لكن انا نخمم مش على الزوج هذاك، هذاك الصحيح خذا وقت، خذا كما نقولوا نصيبه من الحياة وقدر باش يتزوج وعمل وعمل لكن العازب اللي ما قدرش وصعبت عليه الدنيا ساعات يقول لك يا خويا نحب نعرس، فهمتني. وحتى البنت ساعات طلبة يعشقوا بعضهم، يحبوا بعضهم، معناها ما يقدروش باش يعملوا عائلة، ظروف قاسية، ما ثماش فلوس، تبدا عايشة معاها معناها كيما كيكا خلصة وفي الحرام. وهذايا ما تعرفوا في الدين الإسلام معناها لا يجوز. احنا ديما نحلوا المشاكل المجتمع عن طريق الواقع، عن طريق الواقع، فهمت؟ الواقع ايش يقول؟ معناها الشريعة هذيك على الشيرة تزوج أمور واضحة، لكن الآخرين لازم نشوفوا لهم حل. أنا نقترح على الدولة التونسية هذوما الأولاد يعملوا زواج، كما نقولوا وقتي، زواج وقتي لمدة عام. الطفلة ذيك ولا الشاب ولا étudiant ما همش مرغومين باش يعملوا دار، ينجم يكونوا هما اصحاب، هو في دار وهي في دارها، زواج وقتي، زواج وقتي ينجم يكون، فهمتني؟ فهمتني، باش الطفلة تاخذ راحتها مع الراجل وتتعرف على الراجل أكثر كذا كذا، فهمتني؟ زواج وقتي هذايا لمدة عام، فهمتني؟ ينجم يكون بعد 4 سنين، ينجم ربما يكون معناه شرعي، كان هما حبوا شرعي. أي من ناحية العام هذاك المرأة يلزمهاش تنجب الصغار، خاطر شوف الزوج هو خذاك وقتي، الزوج هو خذاك وقتي، هو وقتي مش معناه وقتي ما معنوش بالصغار، هو عينه فيك انت باش يعيش معاك يمارس حياته الطبيعية، فهمتني، كرجل وامرأة. أي إذا كان جبت الصغار تولي من مسؤوليتك انت، تولي من مسؤوليتك انت. هنا تتدخل وزارة الأسرة، تتدخل وزارة الأسرة، خاطرك الصغير هذاك ما يتلوحش، ما يتلوح خاطر هو حلال، ما يتلوحش. تولي تعمل كما نقولوا احنا مكاتب للشغل للنساء هذوما. كما نقولوا احنا النساء العازبات، النساء العازبات، فهمتني؟ تعمل مثلا، تعمل لهم ولا هي تكون عندها مكاتب شغل باش المرأة هذيك معناها لما السيد مشى عليها تولي هي في ضمانة الحاكم، فهمتني؟ تلوج لها شغل كذا كذا، فهمتني؟ باكش الصغير هذاك bien sûr هو زواج باش يولي اسم الاب محطوط فيه، عنده طفل يجي نظيف كذا كذا، فهمتني؟ الشغل وتلوج لها زاد مسكن، فهمتني؟ هذايا حتى وقتي زاده حتى الوي كما نقولوا احنا المراة هذيك تعمل على روحها وتشوف شغل كما نقولوا fixe على طول كذا كذا، وتبدا معناها امورها واضحة مع الصغير هذاك، خاطر الزواج هذاك يمنع فيه الصغار. وحاجه اخرى زاده، ثم برشا راهو نساء، برشا نساء لابس عليهم بديارهم بشهريهم كذا كذا، يقول لك انا ماهوش وقته باش نتزوج، فهمتني؟ وباش نعيش حياتي كذا كذا. انا نحب راجل وقتي، انا نحب راجل وقتي في الحلال يجيني معناها كما نقولوا احنا يسكن عندها والا يطل عليها والا كذا، معناها باش نسهلوا احنا، باش نسهلوا الحياة كما نقولوا احنا حياة اليوميه، زواج يومي هذا نسميه، فهمتني؟ وهكاك يكون حلينا المشكل نتاع الشباب هذوما اللي عايش في مفترق طرقات، وخاصة الراجل يقول لك انا معناها ما قدرتش باش نعمل عائله، لكن انا نحب نعيش مع امراة، فهمتني؟ هذه تتسهل له الامور، تتسهل له. علاش احنا نحب نسهلوا الحياة في تونس تكون معناها كما نقولوا احنا نظيفه، نظيفة بالحلال، خاطر احنا يحكم علينا معناها تحكم علينا الظروف والشريعة نتاعنا وديننا. وديننا شو يقول لك؟ يقول لك تتزوج في الحلال، اعمل اللي تحب، فهمتني؟ شنو هو؟ يقول لك الزواج في الحرام لا، يمنع عليك. يقول لك لازم يكون حلال. يا خويا ما تحب الحلال يا خويا، انا هاني باش نحلله زواجي ونعيش مع السيد هذايا كما نقولوا احنا عام العام، هما هذاك يدبروا فيهم احوالهم، يخدموا هي على شيره، هو هي على شيره، هو على شيره، والا مع بعضهم اذا كان عندهم مكان، فهمتني؟ يكافحوا فيه، يعملوا فيه، يبديوا من وقتها يبنيوا الاسرة نتاعهم اذا كان هما يحبوا يقعدوا على طول، فهمتني؟ يبنيوا الاسرة وبعد 4 سنين، 4 سنين اذا كان هما حضروا رواحهم كذا كذا يولي الزواج fixe، يولي fixe جواز، فهمتني؟ هذه خاطر برشا طويقة تداعيات في الفيسبوك هذايا، في التيك توك، يقول لك المرأة الثانية لا، ما تجيش المرأة الثانية، ما تجيش المرأة الثانية، ما تجيش، خاطر باش الهموم مش تكثر والراجل بالصغار وكذا بيلوح مرته ويمشي للثانية وتولي فيها ما نعرفش انا كيفاش. ما تجيش، حتى المرأة ما تقبلهاش، ما تقبلهاش، فهمتني؟ فانا ربما الفكرة هذه اللي جبتها انا وجابوها برشا راه قبل، راه جابوها، قالوا وقتي، قالوا زواج بال contrat وقتي، فهمتني؟ كيما تو في l'Europe عاملين وقتي، فهمتني؟ وقتي هكاك تنقص هالمشاكل، وربما معنى تحرش، والا الراجل يقول لك انا ما قدرتش يلزمني امراه. اي تنجم تكون انت مع امراة مش لازم حتى تعيش معاها، فهمتني؟ il suffit باش يكون عندكم معناه يكون عندكم زواج حلال، حلال وقتي عام، تجددوا كل عام تجددوا، اذا كان ça va معك السيد هذيك تجددوا باش هكاك ينقص الطلاق، ينقص الطلاق، ينقص كذا، وتفرعيسه نتاع العائله. والمراة خاطر المراة شو تتسرع راه، ولا راجل يتسرع يخدم مراة coup de foudre، coup de foudre، حبها كذا كذا، ومن بعد يقول لك لا ما عجبتنيش كذا كذا، فهمتني؟ انت ما هو مش ملزوم باش يعيش معاه، مش ملزوم، معناها ال contrat يوفى معناها يتسمى بالتراضي، مش يمشي على روحك، يمشي على روحك. لكن العيشة تكون عيشه حلال، فهمتني؟ تعيش حلال، تولي هو يحبها بالصحيح، معناها ما يلوجش غيرها، فهمتني؟ يقول لك نجربها، هذه لازم منها، راهو لازم منها، خاطر احنا شو احنا في عصر اخر، في عصر اخر، ما دامنا عايشين في الحلال نجموا نقدروا كل شيء، والانسان ينجم يعيش في الحلال، راه ينجم يعيش في الحلال، فهمتني؟ نجم يعيش في الحلال ومرفوع الراس، حتى ولو يعمل في برشا حاجات لكن تكون حلال. نجم نحللوا الحاجة احنا، علاش نصعبوها على الشباب تويكا؟ تو شباب كما نقولوا احنا تخرج كذا 30 كذا كذا، اي يقول لك يا خويا يحب مراة معاها لكن في الحلال يا خويا، في الحلال، وتكون هي راضية وهو راضي، فهمتني؟ وكي كان نقص برشا ربما عنوسه، فهمتني؟ وبرشا رجال لاباس عليهم زاد يحبوا.